يابا مرحبا، هاي بنتي هيلة مرة ثانية بالحديقة جاي تلعب. وهاي هنا شجرة والله صدق خلينا نراويكم هذا المشمش اللي عندنا هنا، احنا نسميه قوجة. هاي شجرة قوجة، معناها هاي كلش كبير، تحمل نوعين. هاي شايفة، هاي احمر واصفر، عجيبة غريبة والله. هاك شايف، هاي وحدة هاي وحدة. الشجر عندنا يتكسر من قد ما يحمل. هاك شوف هاي الزوجة هنا كلها بالقاع. اي والله من قد ما تحمل جاي تتكسر الاغصان. هاك شوف هالغصن شلون مكسور من قد الحمل، ما حد ياكله فجاي تتكسر الاغصان. هاك شوف هسه هاي القوجة هنا شلون نازلة بالقاع، ينزل وبعدين يتكسر وحده وما تشوفه الا انكسر. اي والله. تعاي بابا، هاي بنتي هيلا هنا تريد تلعب بال swing مالتها. Hello، تريد تسوي المرجوحة، say hello، say hi، ما لها خلق تحكي. هاك شوف هذا الشجر كله يتكسر من قد الحمل. شوف هاي القوجة بالقاع مليانة طبعا. هاك شوف هاي القوجة طبعا عسل. اي والله نحب هاي الصفرة، شوف عسل. شوف الماي، شوفها هاي من القاع juicy، يعني ما بس تعصرها كلها ماي وطعمها رهيب. خلينا نصعد فوق. هذا خوخ، يسمون هذا white peaches. هنا هذا ال white peaches، هنا هذا التفاح يسمونه Fuji apple، بس بعده صغير apple. يعني هاي قوجة ثانية، النوع الثاني. شوفوا هاي هنا، بس ما تبين لانها سوداء كلش، هاي شكلها اسود. نعم. هاي عندنا هنا هم تفاح. هاي التفاح هذا هنا، هذا تفاح Chinese صيني، هو بين ال pear يسمونه Chinese pear. ها كلهن مشكلة الشجر هذا من يحمل كلش هواي وتتكسر الاغصان مالته من قد الثقل. والله هاك شوف هسه هاي الارض كلها مليانة مشمش وخوخ. يعني شوف هسه هاي اعطيك مثال، يعني حتى توصل لدرجة الفواكه اكثر من الورق. شوفها. طبعا انا من البصرة، من العراق، هذا بيتنا، احنا عايشين بامريكا هنا. طبعا شوف ماكو طاقة بالقاع، شوفها هاي بالارض يعني. ولاية كاليفورنيا. هاي الحبة مالتها شوية صغيرة بس حلوة، يعني تقول ما تقول تشبه الجوجة بس تشبه العنب. تصير مثل عناقيد العنب. تريد لها واحد ياكل، واحد له خلق ياكل. جاي نطل الجيران، نطل هاي بس. هاي بنتي هنا، بابا say hello، say hello حبيبتي، هلا هلا. تعالوا كلن. هاي المنطقة اللي احنا عايشين بيها هنا، هاي ال view مالتها، view حلو. يلا تحياتنا لكم واحتراماتنا، مجرد نراويكم هاي الفواكه اللي هنا. والله حرامات، يعني ماكو واحد له خلق، يعني حتى واحد، يعني حرامات. هسه كل ناس تجي جهال ياكلونها، ضالة بالقاع، تطشر بالقاع. هاك شوف هاي حديقة ورانية مهمولة، حاولت اقصقصها، شايف هالورق مقصقص، اخفف من عندها بس. طبعا هذا خوخ هنا، انا اكلته كله الخوخ، انا موت على الخوخ. هاي كانت مليانة شجرة هنا. على كل تحياتنا لكم واحتراماتنا، ونشوفكم تيبات اخرى. وارجوكم بالله قولوا لنا. هاك شوف والله طيب، شوف. كله يابس. يابس. هاي طبعا طعمها كلش رهيب. هاي قوجة سودة. سودة يعني، سودة يعني بشكل اسود. صدق لو لا؟ مو مثلا يعني هسه مرات اكو قوجة بلون الباذنجانة شايف؟ بس هاي لا اسود يعني غريب عجيب. على كل حاول اشارككم يعني هاي التيبات. طبعا هاي احنا نسويها مجرد لهنا بالعراق، ماكو على مود يشوفون يعني انت وين ايش عايش جاي تسوي. على كل هاي نخلة صغيرة عراقية زرعناها هنا، بس شو قزمة ما تكبر. هاي واحدة هنا وواحدة هنا، ما يكبرن هواي، صار لها كم سنة ما تكبر. أنا طبعا أحب الحديقة، أحب الأشجار، بس الحديقة كبيرة. وهاي تين، هاي التين، شوف هاي التين هنا. على كل تحياتنا لكم واحتراماتنا، ونشوفكم فيما بعد.